بمقطع اليوم يا شباب راح نلعب PES Mobile 24 وراح نبدي سلسلة من الصفر. اترككم ويا المقطع ومشاهدة ممتعة. okay شباب، مثل ما تشوفون حاليا احنا الحساب جديد، نبلش فيه ونقول بسم الله. أتريد البدء بهذا الفريق؟ لا، احنا نريد نختار غير فريق، نشوف فريق باوروبا شباب، نشوف منو بالله، نشوف لنا اذا موجود ارسنال. تمام، نجي هنا، اتوقع هنا انا صايرين بهذا الدوري. لا، وينها؟ حلو تمام، وين هي الارسنال؟ نبلش بالارسنال. تعديل اسم الاختصار، تعديل اسم الفريق. لا، لحد الان تمام، ماشيين الامور كلها top تمام. نبلش، شوفوا شباب بعد الحساب جديد خرافي تمام. يقول لك تفاصيل لو لا، نقول له لا اغلاق تمام. انطونا 100 وانطونا حلو 5 باكجات، حلو يا الله. لحد الان الامور شباب بالسمباتيك. okay شباب، خلينا نبلش ونشوف شنو بالله شغلات هاي. لحد الان هنا دا يعلمونا الى مهمة اولية، خلينا نشوف بالله شنو هاي المهمات. 5 تذاكر شباب. okay شباب، نفتح الباكجات هسه لو نبديهن ببداية المقطع ما ادري والله، بس اتوقع copyright على هاي الاغنية، فانا راح اوقف الموسيقى هنا. okay خلينا ندوس start. okay شباب، جينا فتحنا، اتوقع هذا package ولا شنو ما ادري لحد الان. حلو، هذا التحديث الموسم الرابع شباب، مثل ما تشوفون. يجوز يعلمنا بالبداية. حلو تمام، احنا هاي الامور كلها احنا شايفيها، فراح نشوت الطوبة بهاي الاتجاه. حلو ابطل، حلو ابطل تمام. هاي اول شي سجلت ضربة جزاء، نتقدم. حلو تمام، هاي ينطونا عليها، اخ اعطونا اتون مكافأة. نيمار بس النسخة القديمة مالته. okay شباب، خلينا نشوف بالله لحظات، خلينا نشوف المهمات اللي اعطانا اياها. 3 مهمات بس. احنا قبل المهمات شباب نريد نشوف الباكجات اللي انطونا اياها. بالله البريد هذا مكافأة انطونا تمام. هنا انطونا هم استلمت عنصر. حلو، انطونا لاعب اللي هو اتوقع نيمار شباب، اللي هسه قبل شوي شفناه. حلوة، اوه نيمار، نسخة كأس العالم. حلو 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 حلو، طاقات 84، الامور كلها تمام والله لحد الان شباب. package حلو خرافي لحد الان تمام. okay خلينا نشوف بالله بعد شنطونا شغلات بالبريد موجوده، هدايا احتفال، هاي منتهي الصلاحيه اتوقع. خلينا نشوف بالله شباب. okay انطونا هذا اللاعب تمام، تخطي. اتوقع هذا طاقاته شنو هذا، بولندا، اتوقع هذا بولندا. okay نقول له متابعه، نقول له متابعه. نجي نشوف بالله ال package الاخر اللي انطونا اياه شنو هذا. هنا شنو هاي؟ لا الامور حبيبي والله اتوقع خلصا. هاي النسخه التحديثيه الجديده، الباقي كلها مقروء، خلينا نقول لها زين. نجي هنا هدايا افتتاحيه، خلينا نشوف بالله هاي الهديه شباب ايش راح ينطونا بيها. يا الله والله شباب كلها فرق اسيويه، فرق آسيوية طاقاتها يعني حبيبي والله. خلينا نشوف بالله هم شباب ال package اللي بعده شنو هو. اتوقع خلينا نشوف هذا هم من آسيا، مكتوب عليه من آسيا، هم من آسيا. هذا شنو هو هذا؟ هاي ماليزيا، هذا علم ماليزيا شباب. 79 طاقته، لا بأس بيها، لا بأس بيها تمام. okay خلينا نشوف ال package اللي بعده، بسم الله. خلينا نشوف بالله شباب ال package، هاي هدايا الافتتاح، India، هونغ كونغ، اندونيسيا، عراق. حلو، صفقة ماليزيا، China، ذني كلهن شباب خلينا نفتحهن. كوريا، السعودية، حلو، Japan تمام. حلو حلو، يقول لك ذني الباكجات ال5 المضمونة تمام. هسه لحد الآن احنا فتحنا كل شيء. نجي للصفحة الرئيسية، نروح على العقود شباب تمام. نقول بسم الله. شوف قائمة لاعبين اجونا وتذاكر لاعب قياسي، خلينا نشوف بالله ذني اللي هنا تمام. شوفوا شباب احنا لحد الان كل شيء ما عندنا، تشوفون انه شغلات ما عندنا، بس عندنا ذولا مجانيين نقدر نفتحهم، مال اتوقع مال كأس اسيا. زين احنا نريد نفتح لاعب عراقي شباب، كون يطلع لنا، يقول لك يطلع لك لو ايمن حسين، لا العفو، لو ابراهيم بايش، لو احمد، لو بشار رسن. خلينا نشوف بالله شباب ايش راح يطلع لنا لاعب عراقي. خلينا نشوف اللاعب العراقي راح يطلع لنا شنو. يا الله شباب حلو، هذا ال package مال كأس آسيا. خلينا نشوف، بسم الله بسم الله شباب. يا الله يا الله يا الله، رقم 2 مدافع منو؟ ابراهيم بايش اتوقع. لا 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 لا، احمد ابراهيم. حلو، احمد ابراهيم الرجال المدافع، طاقته 75. حلو. حلو حلو، نحتاج مدافع احنا. لحد الان الامور شباب حلوه، تمام. يقول لك الباقي نفتحن، لازم نفتحن بفلوس، احنا نريد يعني بدايتنا بعدها مطفره. زين، نجي نفتح package مين؟ نفتح مال السعوديه، خلينا نشوف. يا الله يكون يجينا لاعب سعودي شوية طاقته تقريبا نريد من 79 وفوق. يا الله، هذا لاعب ان شاء الله من المنتخب السعودي كون يا رب. يا الله يا الله يا الله يا الله، طاقته ولو انا ما اعرفهم. ياسر قحطاني اتوقع. لا لا لا، مو ياسر قحطاني، ياسر قحطاني انتزل. ياسر الشهراني، حلو، 78، حلو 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 حلو، package حلو شباب، حلو. وهم LB دفاع، حلو. لحد الان الامور مدافعين دا يجونا، تمام. زين، يجينا هنا package مال China، خلينا نشوف والله اللاعب باكجات خرافيه. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم شباب، خلينا نشوف والله هذا ال package حلو. هذا ال package من الصين، package كأس آسيا. الله، حلو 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 حلو، هم مدافع اتوقع. خلينا نشوفه والله طاقته، اهم شيء طاقته ايش قد؟ 77 مدافع، حلو، 77 مدافع. لحد الان الامور شباب كلش طيبه، كلش طيبه. شو بقى لنا هسه احنا هنا؟ ذولا المرشحين ها من البرازيل، لا لازم ناخذ واحد، هذا نخليه اخير شيء. خلينا نرجع على امم اسيا. okay، كاس اسيا، خلينا نجي. هذا منو اللاعب؟ من الهند، India. تمام شباب، نقول بسم الله ونشوف. يا الله يا الله يا الله يا الله، باكجات كاس اسيا. يا الله، خلينا نشوف هذا اللاعب هندي اتوقع، حارس هذا. لا، خلينا نشوف والله طاقته. احنا اهم شيء طاقته شباب، اهم شيء طاقته. احنا اللاعبين بدنا نعرفهم. الطاقة 75، حبيبي والله وسط، وسط، لاعب وسط، حلو حلو، لاعب وسط، يعني الامور تقدر نقول شبه يسرى، تمام. okay، خلينا نشوف بالله اللاعب اللي وراه، هو اتوقع من هونغ كونغ. شباب، تدرون انا بهاي الفترة يعني صار لي فترة قليله يلا عرفت انه الصين انفصلت عن هونغ كونغ، هي كانت دولة واحدة ترى. okay، خلينا نشوف المنتخب الهونغ كونغ، خلينا نشوف والله شباب ايش راح يطلع لنا. لاعب وسط، يا الله، وسط لو دفاع؟ وسط، اعطونا دفاع، اعطونا دفاع. حلو حلو، 75، يعني طاقات لا بأس بيها كبداية شباب، كبداية احنا نطمح للأكثر، بس كبداية الأمور حلوة، تمام. نجي هنا على ماليزيا. يا الله، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف ايش راح يطلع لنا. package حلو، يا الله، هذا ال package المنتخب الماليزي نسخة كأس آسيا، حلو شباب. يا الله، خلينا نشوف بالله شباب، اتوقع اني لحد الان الامور كلش طيبه. RWF، مهاجم هذا ماليزي، مهاجم ماليزي، خلينا نشوفه. اي حلو حلو، لحد الان الامور طيبة همينه شباب. نجي هنا اتوقع اندونيسيا بقت لنا، حلو، هم لاعب نجي نفتحها. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف ايش راح يطلع لنا شباب. حلو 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 شباب. يا الله يا الله يا الله، كون شباب ال package شوية خرافي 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 خرافي، حلو. خلينا نشوف بالله شباب منو هذا الاندونيسي اللي طلع لنا. اتوقع حلو، وسط، وسط، طاقته 75 شباب، ما نوصل لل 80 لحد الان، لحد الان باكجات لل 80 ما موجودة لحد الان. هسه منو بالله بقى لنا؟ هذا منو؟ كوريا، حلو شباب، يطلع لنا سون. يا الله، يا ربي يا رب يطلع لنا لاعب سون. يا الله شباب، شباب هاي ال package منتخب كوريا الجنوبية، كون شباب يطلع لنا سون. الله، مهاجم سون، الله خرافي. يا الله، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله شباب. لا والله شباب، والله توقع السون، انا كنت حيل متوقع انه يطلع لنا سون. حلو، 76 RB، مدافع ايمن، حلو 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 شباب. okay، خلينا نشوف بالله اللي بعده منو هذا؟ تايلاند، حلو، تايلاند، خلينا نشوف بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله شباب، هسه هذا ال package مال منتخب تايلاند مال كأس آسيا. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف شباب ايش راح يطلع لنا. متحمسين والله شباب، متحمسين. خلينا نشوف الطاقات شباب، 80 80 نريد، ولو هو تايلاند ما بيها واحد طاقة 80، 74. طبعا هذا اقل package جانا لحد الان. حلو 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 حلو، ما يخالف ما يخالف، كبداية ما يخالف. okay شباب، خلينا نشوف ال package اللي بعده، هو الاخير، Japan. الله شباب شباب، كون package يطلع لنا. ذولا بعض كلهم 93 و94، ليش بده يطلع لنا هذا؟ بسم الله، يا ربي يا رب يكون هذا ال package شوية يبشر بخير. طاقات من 80، ما نريد اكثر. طاقات بال80. يلا يا ابطال، يلا يا ابطال، يلا يا الله، يا بال80، ما اريد بس بال80، ولو وجهه ما يبشر بخير. هذا مو مال 80، 78، مو قلت لكم؟ يلا ما يخالف، ما ينطونا شباب 80. لازم اويلي، لازم تصرف على مود يعطيك حبيبي والله. تمام، لحد الان هسه اللواعيب اللي عندنا كلهم ذولا، يعني هسه جانا لاعب برازيلي مجاني. يا ربي، بسم الله بسم الله. شباب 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 شباب، يا الله، نيمار احنا صار عندنا. يا الله، خلينا نشوف بالله اللاعب. يا الله، هسه حتى لو يعطونا، شو اقول لك، يعني يعطونا، نريد وسط وسط. والله البرازيل كل لواعيبها مضبوطين. خلينا نشوف منو هذا شباب. دانيلو، مدافع مدافع مدافع، دانيلو 82. حلو حلو، package كلش حلو، انا راضي عنه لحد الان شباب، الامور طيبه. خلينا نشوف بالله هاي التذكرة اللي عندنا. بسم الله، استخدام التذكرة لازم نستخدمها شباب. خلينا نشوف بالله. يا الله يا الله، لاعب من ارسنال، لاعب من ارسنال شباب. يا الله، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، منو هذا اللاعب؟ لا والله، من الدوري الانجليزي، مو من ارسنال. اوه، اني لا دقيقة، okay ما يخالف ما يخالف، انا توقعت والله من ارسنال. يلا ما يخالف. okay شباب، خلينا نشوف والله ايش بقى لنا هسه حاليا. يقول لك عندك 11 مهمة، 4 هنا مهام اولية وهنا الهدف. خلينا نشوف بالله شنو هاي، تفقد. خلينا نشوف، نجي نستلم اللي عندهم هنا تعاقدات مع لاعبين. تمام، الامور كلش حلوة. يلا يلا يلا، ما بقى لنا شيء حلو. هسه هنا هذني خلصن. عندك هنا مهام شباب، اربع مهام، خلينا نشوف اللي هن ذني. تمام، هاي مهام اوليه. ايش يريد من عندنا؟ بالله خلينا نشوف هنا، نفتح تذاكر، نيجي خلي نستلم شباب، خلينا نفتح تذاكر اكثر شيء قبل لا نبلش بالفريق. تحديد حلو، خلينا نشوف. لا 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 لا، لا، اقف اقف اقف. قبل ذني كلهن جانا بالصفحه الرئيسية تعاقدات، يعني اكو باكجات بعد. زين، هاي باكجات 6 جتنا هنا. بسم الله، خلينا نفتح ذني شباب الباكجات. اول package، خلينا نشوف بالله يا شباب. يا رب يا الله يا الله، ذني الباكجات مال الدوري الانجليزي. خلينا نشوف والله شباب. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هذا الدوري الايطالي، حلو. 77 طاقته، والله حبيبي، والله شباب طاقته حبيبي والله. راس حربة صريح. تمام، نقول نشوف ال package اللي بعده اللي هو 4 نجوم، بس خلينا نشوف من يا نادي، خلينا نشوف من يا نادي. نفتح هذا ال package ونشوف شباب. حلو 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 حلو. okay شباب، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. خلينا نشوف بالله هذا ال package شباب من الدوري الانجليزي. حلو، بروجا. منو هذا بروجا؟ ما اعرفه اصلا. 76 شباب. ليش هاي الباكجات التعبانه؟ لا اله الا الله. هجوم، هو هم راس حربه بس حبيبي والله. تمام، خلينا نشوف ال package اللي بعده. نشوف شباب ال package اللي بعده ونقول يا الله يا الله يا رب يا الله. خلينا نشوف بالله شباب هذا ال package حبيبي والله. يا الله، خلينا نشوف هذا ال package بالله من يا دوري. هذا ما اتوقع البرتغالي. خلينا نشوف بالله طاقات ايش قد. 75 شباب. نريد لواعيب بال80، يعني والله ما ادري، لواعيب بال80 نريد. يلا ما يخالف، خلينا نشوف ال package اللي بعده اللي هو ب4 نجوم. خلينا نشوف والله شباب كون يطلع لنا، نريد package معدل. يا الله، حلو. يلا يلا شباب، خلينا نشوف هذا ال package من يا دوري. ليغا اسبانيول، حلو. الله، واخيرا حلو، طلع لنا هذا اللاعب المصري البرشلوني. okay، خلينا نشوف بالله شباب، 77 وسط. حبيبي والله ما يخالف، بالمهم يعني لاعب من برشلونه. زين، هذا ال DF، ايش يقصد بال DF؟ اتوقع شباب كتبوا لي بالتعليقات، اتوقع وسط، مو لو هجوم متاخر، اتوقع هالشيء، بس خلينا نشوف. هسه نفتح هذا ال package شباب ونشوف. بسم الله بسم الله بسم الله. اي حلوه، من الدوري الانجليزي، سيرجو، من هذا؟ جوميز 75. اوه شباب، يقصد بال DF اتوقع هذا دفاع LB، بس يعني شوفوا هنا، اذا تشوفون على الجهة اليمنى انا مغطيها، تقريبا من الجهة اليمنى الجهة اليسرى من البداية لنهايتها. تمام، يلا okay، خلينا نشوف بالله ال package الاخير شباب، ال package الاخير. خلينا نشوف. بسم الله بسم الله. بسم الله، خلينا نشوف والله شباب. حلو، يا الله باكجات ان شاء الله، ان شاء الله اسبانيا. حلو، كارفاخال، واخيرا الخال، واخيرا الخال. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. كارفاخال طلع عندنا شباب مثل ما تشوفون، ونقول بسم الله. حلو، هسه التشكيلة صارت كلش حلوة حلوه. هسه تشكيلتنا حلوه. اوف، شفتوا من طلع عندنا؟ اوف اوف، باع منو؟ الله، اتوقع زيكو، اسمه زيكو شباب، اكتبوا لي بالتعليقات، اتذكر اسمه زيكو، مدرب كان العراق قديم. okay شباب، هسه نجي وين؟ على الفريق مالتي، نبلش بالفريق مالتي. المدير الفني حلو، هسه حاطين هذا ما يخالف. ملابس الفريق، اللاعبون، نجي هنا بسم الله. مثل ما تشوفون شباب طلعت لنا هاي التشكيلة من اللواعيب مال اسيا واللي البقيه. فشو نسوي احنا؟ خيارات القائمة او خيارات القائمه، عرض التشكيله. زين، هسه منو نخلي بالتشكيله؟ نخلي ذولا، تمام، نخليهم ذولا كلهم اللي جونا. بسم الله بسم الله بسم الله. حلو، هسه تمام، نقول له خيارات اللاعب. okay شباب، مثل ما تشوفون هاي التشكيلة مالتنا. نبلش اول شغله نسويها، نروح على التكتيك، نغير التكتيك. مدير فني نغير، نخليه تغيير التشكيله، نخليها شباب 4-3-3، اتوقع افضل شيء هاي 4-3-3. حلو، لحد الان حلو. ونسوي نرجع الاحتياطيين، مثلا هذا ال CB نخليه هنا، تمام. حلو، اضغط بالاستمرار على L لضبط الوضع. حلو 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 حلو، تمام. نرجع الاحتياطيين، نجي هنا نخلي المدافع العراقي نخليه هنا همينه، تمام. لحد الان الامور طيبه. نرجع على الاحتياطيين، نجي هذا عندنا نخليه بالبدلاء، نخليه بالبدلاء بمكان هذا. حلو، نجي نرجع نكمل LB نخليه بمكان هذا. حلو، الاحتياط نرجع LB الاخ نحطه وين؟ بالبدلاء، نخليه وين؟ اكو هنا عندنا LB، عندنا هذا نخليه هنا، تمام. لحد الان الامور كلش طيبه. نرجع هنا، هذا هم عندنا LB الاخ هم نخليه بالبدلاء. من عندنا بعد هنا LB نخليه بمكان هذا. حلو، الامور طيبه. هسه نرجع على الاحتياط. RB النزله، هذا النزله. لحد الان شباب حارس احنا ما عندنا، تمام، حارس ما عندنا. هذا عندنا RB همينه نخليه بالبدلاء. نخلي ال RB وين شباب؟ نخليه هنا. حلو حلو حلو، قول حلو، تمام. نرجع هنا RB عندنا دانيلو. حلو، دانيلو نخليه شباب، نخليه بمكان هذا، ونجي ننزله بمكان كارفاخال. زين، رجعوا 76 شباب، اتوقع ما المهم هسه خلينا ننزلهم وبعدين احنا نضبط الوضعيه. نزل هذا هنا شباب. اكو خيار اسمه وين الفريق، الادوار داخل، الاختيار تلقائي وفق الاحصائيات. شوفوا شباب، اذا وفق الاحصائيات راح تصير الوضعية بهالشكل هذا. شوفوا شباب، هذا صار راس حربه، هذا ايمن، جهة يمنى مهاجم الياباني، ونيمار راح يصير على اليسرى. عندك هذا اتوقع ماليزيا، ما اعرف، هذا كولومبيا، ما اعرف بيا دوله، وهذا وهذا، تمام. كارفاخال بقى بس يراد لنا حارس، يراد لنا بس فقط حارس. خلينا نشوف هسه شنو شجان احنا. 4 مهمات نكملهن ذني من هنا. حلو، بسم الله. اول مهمة هاي، وينهن المهمات؟ وين؟ اتوقع هيك يقول لي تفقد المهمات، هيات، تمام. شنو استلمتن الكل؟ لا، شنو هاي المهمات؟ منا حلو، عرفناهن ذني هياتن، تمام. شباب نقدر نشتري بذني، بس ما اتوقع، ما اعرف وين. زين، هاي مهمة اولية طانة هنا، استخدام وظيفة في الخطة. حلو، طانة الف. خلينا نشوف بالله ايش قد صارت عندنا. اذا نضغط start تطلع لنا. حلو، هي صارت جوا صورتي. 50 ب600. حلو شباب، 50 ب600. شو يراد لنا؟ يراد لنا حارس، تمام. والله شباب الامور لحد الان انا اشوف شباب راح انهي المقطع هنا، تمام. وبالمقطع الجاي ان شاء الله راح نفتح باكجات وراح نرتب وياكم انا وياكم الفريق. فحبايب قلبي، لهنا اتوقع وصلنا نهاية المقطع. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتعطونا like، ونشوفكم على خير. وياكم مستر طلول، هو الاول على طول، ملك العاب الكلاسيك، كل من شافه مذهول، محتوى متنوع عنده ما تشوف مثله بحياتك، قناة مستر طلول شاركها لاصدقائك.